النهارده هعمل معاكم البتنجان المخلل. وطبعا البتنجان المخلل من الاكلات اللي الشعب المصري كله بيحبها، وبالذات بيفطر معاها بالفول والطعميه، وكمان ايه في ساعه الطبيخ بيحط طبق منها. تعالوا كمان هقولك مش بس كده، هقولك على اللون كمان اللي بنفسجي اللي يطلع معاك لونه جميل جدا، وهقولك كمان على سر الدقه بتاعته بجد تحفه. كلكم هتجربوها وتدعوا لي عليها والله. تعالى قبل ما نبدا هنصلي على النبي، ويا ريت تعملوا لنا لايك، ويا ريت تشتركوا في القناه. دلوقتي انا معايا كيلو من البتنجان، جبته كده وغسلته حلو زي ما حضراتكم شايفين. اهم حاجه وانا بغسله بحتفظ بالعنقود بتاعه الاخضر. طيب تمام، الميه بتاعتي غليت على النار، على نار متوسطه. اول ما غليت سقطت البتنجان فيها، وبعد كده رحت بقى عشان ما يقبش معايا لفوق، رحت حاطه بوله فيها ميه وغطست في عليها البتنجان. سبتها 10 دقايق على نار متوسطه، يا دوبك ايه انا عايزاه نص سلقه. بعد كده رحت شايلاه من الميه المغليه، وابتديت ايه اشطفه كده عادي بميه جاريه عادي من الحنفيه عادي. تمام، بقول لك اهوت بعد ما شطفته بقول لك ايه، انا جبت بتنجانه وشلت العنقود بتاعها، وهوريكي لونه محتفظه باللونها الابيض الجميل جدا. شايفه اللون بتاع البتنجان جميل جدا. دلوقتي سبته برضو يبرد كمان شويه عقبال ما احضر له الدقه بتاعته. تمام، الدقه بتاعته جبت كده 10 فصوص من الثوم كبار، وابتديت جبت السكينه بتاعتي، اسهل طريقه لتقشير الثوم. جبت السكينه ضغطت على الفص فص الثوم، راح طلعت معايا القشره بكل سهوله. وطريقه تانية ممكن تجيبي ايد الهون وتلدغي بيها فص الثوم، يطلع برضو معاكي القشره يا جماعه. دي معلومه حبيت اقولها للبنات اللي لسه مبتدئه. تمام، قشرت البتنجان، وبعد كده هروح بقى اجيب الفلفل بتاعي اللي هو ولا الحامي ولا بارد، يعني ربع حامي وربع بارد، يعني نص كيلو من الفلفل الحامي والبارد. تمام، جبتهم كده وابتدي اغسلهم حلو، وابتدي طبعا اطلع منهم البذر واطلع القمع بتاعها. تمام، بعد ما نضفت الفلفل بتاعي وغسلته حلو كده واتاكدت من نظافته كده والبذر بتاعه طلع كله واتغسل، بعد كده هبتدي احطه في الكبه. سواء هتدوقيه في الكبه، هتعملي في كبه او في هون، اي حاجه عندك. المهم بعد كده ايه، المهم من الطحن. بعد كده جبت نص بنجرايه، عشان ده السر من السر بتاع اللون بتاع الدقه. يبقى نص بنجرايه معاها الفلفل الاحمر هتديك اللون الاحمر جميل جدا، ومعاها طبعا 10 فصوص الثوم. طحنتهم حلو كده في كبه الخلاط، واتفقنا لو ما فيش كبه عادي هون عادي شغال. بعد كده ما طحنوا حلو، ابتديت بعد كده جبت البوله وفضيت فيها خليط الفلفل الاحمر كله بالبنجر اللي انا طحنته. نص بنجرايه، ما تكتر مش تكتري. بعد كده بقول لك انا معايا كوبايه من الخل، من الكوبايه اللي هي بتاعه الشاي عادي. طبعا ربع كوبايه ميه كده حطيتها في ايه في الخلاط كده، بحيث ان انا امتص اخد بقيه الصوص ايه الفلفل بتاعي من الكب. بعد كده جبت 3 ليمونات عصرتهم حلو، 3 ليمونات عصرتهم حلو على ايه دقه ايه الفلفل. تمام، بعد ما عصرتهم حلو حطيت كوبايتين من ميه من الكوبايه بتاعه الشاي، ونوريها لكم. بقول لك من الكوبايه دي حطيت كوبايتين ميه، تمام عادي ميه من حنفيه. حطيت عليهم معلقتين ملح بس. بتحطي كمون فلفل اسود؟ لا، انا بكتفي بالملح بس عشان ما يغيرش من طعم البتنجان، ويطول في عمر البتنجان المخلل بتاعي، ويوم ما ايه ما يجرالوش اي حاجه. تمام، بعد كده جبت بقى حضرت الدقه بتاعتي، جبت البتنجان زي ما انتم شايفين، وبفتحه تاني معاكم، وشايفه قلبه ابيض وزي الفل زي القشطه. تمام، كل ده جاي ان انا محتفظت بالقمع بتاعه وانا بسلقه. تمام، بعد كده بقول لك عايزه تحشيه سليم احشيه، بس انا بحب اقطع الواحده الى 2. ليه؟ ان كل واحد ياخد شريحه كده، ما يتفضلش منه اي حاجه، عشان البتنجان يفضل معايا سليم في التلاجة. تمام، شايفه بقول لك بقطع الواحده الى 2، وقلبه ابيض وجميل ازاي. شايفه جميل جدا بجد تحفه. ادي البتنجان معايا اهوت. وبقول لك لو عايزه تحشيها هحشي لك واحده كمان اهيت. وبرده شايفه قوامه وملمسه وكل دوت محتفظ، وكمان شايفه لونه البنفسجي ده لسه اللون بتاعه. شايفه انا قطعته شرايح، الواحده قطعتها الى 2، بحيث كل واحد عايز ياخد واحده ياخدها كده وياكلها، وما تتفضلش منه اي حاجه بوي. طبعا جبت البتنجان بتاعي، رحت منزله عليه الدقه وسبته. شايفه اهو بقلبه بوريك الدقه بتاعته جميله لونها احمر ازاي. كل ده جاي من نتيجه الفلفل الاحمر والنص البنجرايه اللي احنا حطيناها، جبناها قشرناها وغسلناها وطحناها. تمام، بقولك شايفه اللون بتاعي، وشايفه الدقه بتاعتي محشي ازاي وجميل ازاي، وغير قوام البتنجانه ماسك في نفسها ومش مهريه، بجد تحفه. دلوقتي بقى ايه، انا هسيبه دلوقتي هغطيه وهسيبه. شايفه اللون وشايفه الميه بتاعت الدقه. عايزه اقول لك الدقه دي تنفع دقه سمك، تنفع في دقه فول، تنفع في تتبيله سلطه. المهم ان انا هغطي عليه بكيس واسيبه كده لمده نص ساعه ياخد ويد مع بعضه. بجد هتزيد بقى اللون، واللون البنفسجي هيظهر كمان، اللون الاحمر هياخد من اللون الاحمر. شايفه اللون بتاعه واللون البنفسجي بتاعه ظهر، اللمعه بتاعته ظهرت. شايفه طبعا مش حاطين زيت مش حاطين اي حاجه. تمام، ده بتنجان صحي جميل جدا. شايفه بقول لك خد اللون البنفسجي وخد من اللون الميه كمان. في ناس شايفه اللون، شايفه اللون البنفسجي بجد تحفه ومش مهري، جميل جدا. 10 دقائق كفيله انها تسوي البتنجان وتخليه كده. عايزه اقول لك نص السوا بتخليه، لو انت عايزه تقعديه اسبوع في التلاجة بتسويه نص سوا. طب لو عايزه تاكليه على طول على طول بتسلقيه، ممكن تقعديه 15 دقيقه على نار متوسطه. تمام اهو.
زي ما انت شايفاه كده اهو. عايزه اقول لك ان في ناس بيقلوه، طبعا القلي بيبقى تقيل شويه يا جماعه، بدنيه فتره اطول، بس بيبقى تقيل شويه بالزيت. لكن احنا سلقناه، السلق دوت بيبقى سهل وخفيف على المعده، بجميل جدا جدا. تمام. شايفه ميه الدقه، وشايفه لون البتنجانه بجد تحفه. شايفه ماسكه روحها ازاي، شايفه قوامها. دي اسرار اول مره حد يقول لك عليها، بجد جميله جدا جدا. واخواتنا حتى اللي هم عاملين دايت ولا حاجه بياخدوا منه واحده، مفيش اي حاجه ولا حاطين عليه اي حاجه. عايزه اقول لك الميه دي جميله جدا، تنفع المخللات، تنفع لتتبيله سمك، تنفع لفول، تتبيله سلطه، بجد تحفه اهي. شايفه اللون. ما تنسيش بالله عليكم لسه بتتفرجي على الفيديو بتاعي، ما تنسيش تعملنا لايك واشتراك في القناه وكومنت حلو كده. واي اسئله انتوا عايزينها اكتبوا لي تحت في الكومنتات. شايفه بقول لك الميه بتاعتها، شايفه لون البتنجانه، شايفه قوامها، شايفه القوام، شايفه اللون البنفسجي بتاع البتنجانه، بصي كده. عايزه اقول لك بجد تحفه. شايفه قوامها، بقلبها لك بقول لك مش مهريه، مفيش اي حاجه فيها، بجد تحفه. عاملاها لك من اولها لاخرها. كل ده جاي من نتيجه السلق الصح. والطبق اللي انا حطيته غطست فيه البتنجان عشان ما يقبش، طبعا حطيته بقى رصيته حلو في علبه عندي، وحطيت بقيه الصوص بتاعي، وهغطى عليه واحطه في التلاجة يقعد معايا اسبوع اسبوعين، واطلع منه زي ما انا عايزه. على فكره انا كده خلصت الفيديو. السلام عليكم ورحمه